بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. نهاركم مبروك، عواشيركم مبروكة، عيدكم مبروك، تعيدوا وتزيدوا كل عام وانتم بخير سنين دايمة. اليوم حبيت نتقاسم معكم، نشارك معكم روتين خفيف ظريف. على بالي راهو retard شوية لظروف الله غالب. حبيت نشارك معاكم ليلة عرفة، وقفة عرفة حتى نهار العيد. هنا خرجت نشري شوية حويجات، نشري الرفوفة، نشري لها قش العيد. هنا جو رود سلاق ما شاء الله، حويج العيد تحسي صح وتشمي باللي ريحة العيد الكبير. حوايج تاع العيد، حوايج تاع الذبيحة، حوايج كل اللي يخص العيد. درت معكم شوي وهنا روحت للدار صايمين، بخرت الدار، عطرتها، درت شوية بخور، درت الفطور تاعنا تاع اليوم عرفه. صمنا ان شاء الله ربي يتقبل منا ومنكم. بعد ما كنت نظفت الدار هنا درت طاجين الحلو، والله عين بقرة كيما نقولوا حنا هنا في سطيف. درتها باللحم، جات مجمره، جات بنينه. ودرت شوربة فريك، زدت معاها مثوم والخبز. الحق تاع ربي ما عجنتش المطلوع، السخانه واسمو، قلت وكنت شوية مريضه، جبنا الخبز وفطرنا بالصحة ولهنا. جا فطور خفيف ظريف. هنا المثوم تاعي طاب او يتجمر، الشوربة تاعي خثارت. هنا كنت مازلت ما لوحتش الكفتة للشوربه، الكفتة خليتها هي الاخرى. كيما تعرفوني انا الكفتة كنت خادمتها ومخبيتها غير نجبدها. هذا الكبش تاعنا بالصحة ولهنا. هنا بعد ما ذبحناه نشوطوا الراس ونشوطوا نديروا البوزلوف كما يقولوا. هنا الكرعين، هنا اختي الحبيبة الغالية راهي تحرق في الكرعين. شاركت معكم الجو تاع العيد الراس. وبغيت نقول لكم البنات، هذا الشاليم والعجيب راهو ينحي عليكم غلبه كبيرة. اللي ما شريتوش غير تشريه، صدقوني يا البنات، خير من الطابونه، احسن من الطابونه 100 مرة. اشريو هذا القرعة السحريه، راهي ما شاء الله، نقصوا لها وخدموا بها شوية على الطابونه، نحيوا له الشعر القوي، الصوف هذيك القاويه، وبعدها كملوا بالشاليمو. البلايص اللي ما تقيسهم لكمش الطابونه، الشاليمو يقيسهم، يقلب لكم الراس تاعكم، يشعل شعيل. انا جربته، كنت سامعه به بصح جربته. قرعه صغيرة تركبوا معاها هذاك الشاليمو، جابها لي الزوج الكريم الله ينحي عليه الشدة. صدقوني تسخف، ننصحكم وكل تستعملوها وكل شريوها البوزلوف في العيد. والله حتى اللي يعود عنده عرس ولا عنده حاجة، راه البوزلوف تاعنا كيما راكم تشوفوا هنا البنات. كاين اللي يغليه، كاين اللي يبسطوا، كاين اللي حلو البسيطة. البنات انا ما نحسوش بنين، الحق تاع ربي يجيكم صامت رهج، ما كانش كيما الراس كي تحرقوه وتشوطوه واحد البنه وحدها. هنا ننصحكم، هنا كي تعودوا تحرقوا في الراس تاعكم حرقوه مليح. وشفتوا هذا البنات، هذا الظفار هذو تاع الكبش راهم يقولوا عليها باللي هذا الظفار، وصدقوني عن تجربه، اللي عنده هذاك البونتاف تاع الصباع يحطوا يحك به الصباع، والله ضربه من تاع العيد، ضربه كي ديروا تنحيو تحرقوا الراس وتنحيو هذا الكرعين وتنحيو هذوك الظفار، ديروهم اللي عنده البولتاف، اللي عنده صباع ومراض، اللي عنده حساسية. هي صح يقولوها تاع بكري، بصح صدقوني انا جربتها والله غير ما شاء الله. هنا بعد ما كملنا الراس تاعنا نحطوه لهيه بجيه، واش نديروا له؟ الرغيوه. قلت لكم وكاين اللي يبسطوا، يدير الماء يغلي ويدير له البيكربونات، يغلي ويعاود يغلي ويعاود. انا هذيك الفكرة ما نحبذهاش وما نحبهاش، نحسو صامت رهج، وكل واحد يبقى الاختيار تاعو. وصدقوني بنة العيد وال charme تاع العيد كي تشمي الشياط في دارك وتعود هذيك الريحة الزينة، تعود واحد البنة واحد الريحة يا البنات، جو العيد ما شاء الله. هنا الراس العملاق نكملوا نحرقوه بالقرون، بصح الكبش تاعنا عاقل حق تاع ربي، ما لشتا فيه القرون بصح ما ينطحش، عاقل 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 ما شاء الله. هنا نكملوا نحرقوا الراس نشوطوه. قلت لكم هذا الشاليمو راهو ينحي عليكم غلبه كبيرة. نتوما كل واحد كيفاش يدير، كاين قلت لكم اللي يغليه، كاين اللي يغليه ويبسطو، كاين اللي يديه عند اللي ننسى اللي يخدموه، كاين كل واحد وكيفاه، كل واحد وطريقته. انا نحب كل حاجة نخدمها في الدار، بنة العيد وال charme تاع العيد. المهم نوصيكم البنات ما طيشوش، للاسف الشديد عندنا نشوفوا ظاهره سلبية، الراس تاع العيد تاع الكبش والكرعين راهم عادوا يطيشوهم، يطيشوا حتى الكرشه تاع العيد، يطيشوا كلش. ماكش راح تستعمليه، ما تاكليش البوزلوف تاعك، ما طيشيش، مديه اللي محتاج، مديه صحاب الجمعيات الخيرية، الناس بزاف ما عيدوش، مديه للناس جارتك ولا اللي تحب تاكل بوزلوف ولا اعطي لها الراس، خليها طيبو وتستمتع بها بعيلتها ووليداتها. غير التطياش ما طيشوش، والله غير la poubelle معمره بالهذا. وللاسف هذه الظاهرة انتشرت رغم الغلا والكوا، الناس كل نص من الجزائريين ما عيدوش، نص مساكن راهم في ازمة، ربي يفرج عليهم وعلينا وعلى كل واحد، بصح رانا نلقاوهم طيشين يعني والله غير كارثة. وش يعجب، هذه هي البنات القرعة اللي قلت لكم عليها، الشاليمو العجيب الرهيب، هو صغير بصح محينو كبار، صدقوني روعه روعه، ينحي لكم غلبه كبيرة، غير شريوه وما تخافوش وما تندموش. حتى ديك الصوف اللي ما تقدروش عليها بالطابونه هذا ينحيها لكم. هنا اختي الحبيبة الغالية تاعي ربي يحفظها ويفرحها ان شاء الله، راهي تخدم في الراس تغسل فيه، الحق نحات عليا غلبه كبيرة، ربي يطول في عمرها ويحفظها ان شاء الله، ويحفظ لكم خواتاتكم وخياتكم كاملين ويدوم هناكم. والله غير الخواتات نعمه كبيرة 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 من عند ربي سبحانه كيعودوا حنان، ربي ان شاء الله يحفظ لكم خواتاتكم كاملين ويحط الرحمة في القلوب. هنا الراس يتغسل وحنا نغسلوه مليح بالشريط ونزيدو نديروا له ايزيس ونحيوه. وهنا بنتي الحبيبة تاعي راهي عقاب الدواره، la spécialité تاعها الدواره، تغسلها لك ما شاء الله. الدواره تغسل المصارن، تغسل طلاقه العرايس، تغسلها مليح بالطبقات. هذه بكري مثل ما تقول لك الطفلة كي تعود صغيرة يعطيو لها الدواره هذيك الصغيرة هذيك اللي بالطبقات، كي هذه هي طلاقه العرايس ويقولها غسلوها. قال لك العروس كي تزوج الا كان عجوزها والله لقيتها ما غسلتهاش وحطتها بكري، يقول لك يطلقوها، يقولوا طلقت العرايس. الطفلة العروس اللي ما غسلتهاش راهي فنيانه وراهي معفونه ويطلقوها. هنا ميمتي الغالية ثاني راهي عقب الدواره تغسل فيها، اختي ثاني راهي تغسل في المصارن. هذه العفسة البنات تاع الحطبه اللي يجيبوها مطرق وتحطوا فيه المصارن، تقلبوا به المصارن، عفسه ما شاء الله. المصارن تاعكم يخرجوا بويض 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 ما شاء الله. بلا هذه العفسة والله تحلوا العين وتحطوا المصران في العين وهو يسيح الماء، المصارن تاعكم يخرجوا يشعلوا شعيل. وكل واحد وطريقته، كل واحد كيفاش يغسل المصارن تاعو، كاين اللي يغليهم، كاين اللي يحطهم في يدير لهم البيكربونات، كل واحد ودار، كل واحد وكيفاه طريقته في الخدمة، هذه متفاهمين عليها. هنا شوفوا تحطوا هذا المصران في الحطبه وتقلبوه يخرج لكم مسلس، يخرج لكم نظيف ما شاء الله. راني نقول لكم كل واحد وطريقته، كل واحد la spécialité تاعو في الدار واش يدير. كاين اللي يدير الدواره، كاين اللي يدير المصارن، كاين اللي متخصص في الشوا. انا الحق تاع ربي العيد تاع السنة ما خدمتش هاد الحوايج، كنت شوية مريضه، ربي ان شاء الله يشافيني ويشافي كل مريض. هنا الدواره تاعنا بعد ما غسلناها، غسلنا المصارن، دوكا نحطوها في البرمة تغلي، نزيدو معاها الريه، نزيدو البوزلوف بعد ما قطعناه، نحطوه بجيه ونوليو الغدا تاعنا. هنا الغدا ككل العائلات الجزائرية، نجيبو الغرنوق تاعنا نقطعوه، نديرو شوية قلب، شوية كبده، الكلاوي، واسمو الطيحال، كل واحد وكيفاش يشوي. بصح متفاهمين عليها بلي الجزائريين كاملين نهار اول يوم تاع العيد بعد الذبيحة نديرو الشوا، نديرو les frites ونديرو معاه، كاين اللي يدير كبده، كاين اللي يدير كبده ملفوف، كاين اللي يدير القلب، كل واحد وطريقته، كل واحد واش يحب، هو وعائلته ووليداته. ان شاء الله ربي يعطينا الهنا والصحة. انا هنا قطعت هذا القلب، قلت لكم انا السنة ما درت والو، درت لهم غير الشوا، انا الغداء عليا، ودرت لهم ونصبت لهم، هما وجدوا لي كلش وانا نصبت لهم العشاء، نصبت لهم العشاء ونصبت لهم الغداء ودرت لهم الشوا. هنا حكمت بعد ما قطعت الكبده تاعي والقلوب والاخر. هنا الكبده واش ندير لها؟ ندير لها ملفوف. الملفوف تاع الكبده كاين اللي يشويها يطيبها نص طياب وبعدها يعاود يلفها في الكبده ويلفها في الشحمه. والشحمه ديما جيبوا هذه الشحمه كما يقولها الغربال ولا السيار ولا مباليش كيفاش يسميوها، المهم هذا الرقيقة هذه هي اللي تليق للملفوف. كاين قلت لكم اللي يطيبها نص طياب، كاين اللي يديرها كبده مشرمله، كل واحد كل عائلات وكل عائلة وكيفاش يحب، تحبها عائلتها ويحبوها وليداتها. انا نحب انا مباشرة نقطع الكبده تاعي، نقطعها طراف كبار كيما راكم تشوفوا باش كي ياكلوا الكبده يستمتعوا بها. نلفها في الشحمه، ما نشويهاش نص طياب. انا هنا درتها في les brochettes. هنا نجيب الطاجين تاعي. نحط فيه طرف شحمه. هذا العفسة كبرنا عليها من زمان، قعدنا نتوارثوها. نحطوا طرف شحمه، نحطوا الشوا تاعنا، نحطوا معاه ريسان فلفل حار، ونحطوا نبدا بالريه والقلب، ومن بعدها نكمل الملفوف. هذه كبرنا عليها، مازلنا دوكا انا وخواتاتي في ديارنا ومازلنا نديروها. بنت الميمه ربي يطول لي في عمرها ويحفظها ويحفظ كل الامهات. هنا بعد ما طاب الغدا تاعنا اتغدينا بالصحة ولهنا غسلنا المواعن. نوليو العشاء تاعنا، عشاء بوزلوف. بعد ما غليناه كيما راكم تشوفوا انا نحطوه في الكوكوطه. نبدا بالبوزلوف هو الاول، نستفو كيما راكم تشوفوا. هنا واش درت له؟ درت له بصله مرحيه، مراس ثوم مرحي، زوج حبات كبار طماطم حب مرحيه، مغرفه كبيرة طماطم مصبره، تبلته رشه ملح ورشه فلفل الكحل، ورشه ملح، قلت لكم رشه ملح ورشه فلفل. نمرق بالماء سخون، نقفل الطنجره تاعي ونخلي البوزلوف يطيب. هنا ولي العصبانه، هذوك المصار النوريه والاخر اللي غليتهم نحكم نقطعهم بالمقص باش يعاونني في الخدمة مليح. هنا العصبانه تاعنا نديروا لها زوج مغارف روز مغلي، كمشه حمص، وكل واحد والاختيار تاعو. هنا ربيت حبه كبيرة بصله مع سنينات ثوم، ورشه دبش، ربطه كبيرة تاع دبشه، رشه فلفل احمر الحلو والحار، الكزبر، كمشه حمص مغليه، الملح. هنا لكم الاختيار كل واحد واش يجيب. نجيب الكرشه تاعي اللي كنت غليتها مليح، حنا ما نبسطوهاش، وانتم اللي حاب يبسطها يبسطها على روحه. نحكم نحشي بها، نعمر الكرشه الدواره تاعي كيما راكم تشوفوا ونخيطها. هنا انا ندير مع البوزلوف وحده عصبانه والاخرى نديرها في شكاره ونحطها في ال congélateur الوقت اللي نحب ندير بها بربوشه ولا ديروا بها شخشوخه، ولا كل واحد والعادات تاعو. هنا بعد ما نخيطها مليح نحطها بجيه. كي يطيب لي البوزلوف تاعي يولي زبدة، هذيك الصوص نحيها كش ما فيها عظام ولا كش ما فيها حاجة تاع البوزلوف، نصفيها. بعدها نعاود نحط فيها الكربوعه تاع العصبانه اللي درت. هنا كاين اللي يدير لها زروديه. هنا البنات انا البوزلوف كي لحتو طاب لي نص طياب، عاودت لحتلو كمشه حمص. كاين اللي كيلوح الدواره العصبانه قلت انا، كاين اللي يدير لها الزروديه، كاين اللي ما يدير لهاش. هنا لكم الاختيار، راني ناكد ونعاود كل واحد والرغبة تاعو وكل واحد واش يحب وليداتو. حنا رانا نتقاسموا عاداتنا وتقاليدنا. طاب عشانا بالصحة ولهنا. هنا شوفوا البوزلوف البنات راهو طاب زبدة بربي. ان شاء الله ندير لكم فيديو خاص على البوزلوف رغم اني درته في قناتي. طابت العصبانه تاعنا بالصحة ولهنا مع الخبز شوية قازوز. وهذه هي العصبانه تاعنا تاع اليوم، اني شاركتها معكم مقتطفات. تعيدوا وتزيدوا، كل عام وانتم بخير، ربي يتقبل منا ومنكم.